ذيزن سيد التواضع والوقار. نبى نسمع هذا القصيدة بصوتك. أبشر. قلت في ذي اليزن؟ قلت القصيدة الجزل من قمة غفار، جهز أفكاره وأقلامه برا، صوب حرا وقفته وقفة حرار، بين حكام الملوك وأمره كم طيبة لو أشبه باختصار، غيمة تمطر وتنبت بالثرى، ما لحقها منافسه لو كان طار وحبا ولا مشى ولا جرى، من سلالة هالسلاطين الكبار، مجدهم في جبهة عمانة انقرى، ثابتين مثل ما شمس النهار من زمان النابغة والشنفرة، نسف سلطان البلاد اللي أنار، ونسمع بسمعه وبعيونه نرى بيزن سيد التواضع والوقار والشهامة والمروة والذرى، سيل دعمه للشباب وبكل دار، بالصحاري والمدينة والقرى، ويوم سوق الهجن صابه انهيار، زاد سوقه بين بيعه ومشترى والبكار، استبشرت وهل البكار كل جرح فيهم وبدعمها برا، يدري بفعله ويدروبه كثار، يوم غيره لا دروبه او درى صح لسانك ويستاهل ولي العهد يستاهل.